تو عندنا à peu près 60 65 représentations، عندنا عام وشهرين قاعدين ندوروا، معناتها ce qui est pas mal على مسرحية qui est مش ياسر médiatisée. احنا في ال 65 عرض، منال عبد القوي تو قلت لهم، محمد الداش، عندهم les personnages في عظامهم تو، معناتها تو النجم حتى بعد شهر ما يخدموش نجي نقول لهم. على منال ولا على نورهان؟ تو نورهان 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 توا. نورهان قلت منال تويكا يعني. توا نورهان elle est à 40 représentations، معناتها ça y est، le personnage c'est نورهان بوزيان. قداش عملت من représentation منال عبد القوي؟ يظل كملت في 18. ونورهان بوزيان؟ في ال 40 45. شكون خير في sur scène تو؟ محمد داش. لا. Sincèrement, moi je trouve que il y a plus de grâce، فما plus اناقة اكثر مع نورين. c'est pas parce que توا معايا، mais فما plus de grâce، plus de féminité.